السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم بغيت نشارك معكم روتيني في تنظيف الثلاجة. فإلا كانت ثلاجتك صغيرة وما كتكفاكش التقضية ديالك فتفرجي معايا في هذا الفيديو. ان شاء الله غنوريكم مجموعة من المنظمات اللي غتهنيك ان شاء الله وغتخلي ثلاجتك منظمة وانيقة، والاهم انها عملية بزاف. غنقول لكم الثمن ديال كل حاجة ومنين خديتها، وغادي نشارك معكم واحد الوصفة اللي غزالة كتنظف وكتزول الروائح وكتخلي واحد اللمعان اللي رائع بزاف. وغنشارك معكم ايضا طريقتي في الاحتفاظ بالخضر لمده طويله جدا. انكم تفرجوا في الفيديو كامل لانه غيكون مجموعه من النصائح اللي اكيد غتنفعكم ان شاء الله. وما تنساوش تشتركوا في القناه اذا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي، وتفعلوا الجرس وتخليوا لي لايك للتشجيع فقط. ومرحبا بالتعاليق والاراء ديالكم سواء تشجيع او اقتراح او انتقاد ايضا. اول حاجه كيف جميع الناس فمباشره من بعد ما تجيبي التقضيه ديالك عقميها كامله، ومن المستحب انك تخلي واحد الركن في المطبخ ديالك اللي يكون خاص بالتعقيم. وبالنسبه للخلطه ديال التعقيم اللي كنستعمل فهي نصف لتر ديال الماء، كنضيف ليه نصف كاس ديال جافيل وكنوضعو هكذا في هذا البخ. بالنسبه للخضر والفواكه فكيف سبق لي شاركت معكم كنوضع هكذا واحد البانيوات كندير فيهم الماء وكنوضع فيهم شويه ديال الملحه وشويه الخل. بالنسبه للخل فراه كيعقم الخضر، والملحه فراه كتساعد من اننا نتخلصوا من واحد النسبه ديال المبيدات اللي كتكون هكذا في الخضر وفي الفواكه. غادي نرقد الخضر ديالي كاملين وغادي نخليهم هكذا واحد 10 ديال الدقائق وثم نصفيهم. اثناء غادي نوضع التقديه ديالي كل حاجه في بلاصتها. النصيحه اللي نعطيكم هي انكم تحاولوا تبدلوا لي بواط ديال البلاستيك بلي بواط ديال الزاج، لانه خصوصا في هذه الحراره هذه فراه كيكون تفاعل اكثر وكيطلق لنا البلاستيك هذوك المواد السامه في الاكل ديالنا. غادي نمروا دابا باش نطفوا الثلاجه. اول حاجه فانا غنخوي الثلاجه ديالي كامله، غنزول كاع هذوك لي بواط. الحاجه اللي خاويه فانا غادي نعاود نغسلها نطفى، الا كانت نقيه فراه غادي غير نمسحها. بالنسبه لهاد الطريقه اللي كنستعمل في التنظيم فراه كتخلي ثلاجتك دائما نقيه. كيف كتشوفوا معايا فانا دابا راه اكثر من 15 يوم ما نظفتهاش، ولكن رغم ذلك فراها باقا نقيه. هنا غادي نمروا باش نحضروا الخلطه ديال تنظيف الثلاجه. هنا غنستعمل ملعقه صغيره ديال خميره الحلويات، يمكن لكم تعوضوها بكربونات الصوديوم. غادي نضيف عليها تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الخل الابيض، وغادي نضيف هكذا واحد شويه ديال المنظف الاواني هكذا باش كيزولها، باش ما كتبقاش لنا ديك الريحه ديال الخل مجهده. فكنضيفوا هذا المنظف ديال الاواني. ما كنستعملوش الماء، كنجيب هكذا واحد الحلفه اللي كتكون رطبه ما تكونش حرشه، كنبدا كندير هكذا في داك الخلطه اللي درت وكندوز بها هكذا على الباب ديال الثلاجه كامل. وكنجيب واحد المنديل اللي كيكون واحد فازك وواحد يكون ناشف. من الافضل انكم تستعملوا هاد المناديل هادو اللي كيكونوا هكذا كيمسحوا مزيان وكيخليو واحد اللمعه اللي زوينه بزاف. صراحه هاد الوصفه فراه رائعه، كتزول الاوساخ بكل سهوله وكتخلي لنا واحد اللمعه اللي زوينه بزاف. انا هنايا غادي نمر باش ننظف الثلاجه ديالي من الداخل. بالنسبه لهاد البلاصه فراه كانت كفحت ليا شي حاجه، هذاك الشيء دابا علاش غادي نزول كاع هذاك دوك لي زيتاجير اللي لاصقين، وغادي نحك هكذا بديك الخلطه ديالي. فراه كيف كتشوفوا بكل سهوله كيتزولوا كاع الاوساخ اللي كاينين، وحتى الروائح اللي كيكونوا فراه كيتمتصوا بهذاك الخل وبهذاك البيكربونات الصوديوم او لا يمكن لكم تستعملوا الخميره الحلويات اللي استعملت انا دابا. فراه كيتنظف بكل سهوله، واللي زوين هو انه كيخلي هاد اللمعه هذه اللي رائعه بزاف. غنمروا دابا باش نرتبوا الخضر واللوازم ديالنا اللي غنوضعوا في الثلاجه. اول حاجه بالنسبه للبيض فاغلبيه الناس كيوضعوه في الباب ديال الثلاجه، وهذا خطا كنت كارتكبه حتى انا. فضروري اننا نوضعوه هكذا في دي بواط اللي يكونوا كيتسدوا ونوضعوه لداخل ديال الثلاجه، لان الباب كتكون فيه درجه الحراره ديالو مرتفعه. بالنسبه للفرomاج او الموزاريلا فانا كنقسموه هكذا ملي كنجيبو كنقسمو على حسب القياس اللي بغيت نستعمل كل مره، وكنلويه هكذا في سلوفان. كنحاول ندير كل قطعه كنلويها هكذا بوحده باش كيبقى معزول وكيبقى عندي هكا سهل في الاستعمال. وكنوضعو في المجمد هكذا كيبقى مده طويله وما كتوقع عليه حتى شي حاجه.
نمروا دابا لطريقه الاحتفاظ بالخضر. هنايا عندي هذا الملفوف الاحمر، غادي ناخدو، غادي نزول ليه هذوك الوراق اللي كيكونوا من الفوق هكذا بحال كيكونوا بداو كيخسروا، وكنزولهم بحال ما هكذا، وكنقطعوا هكذا على 4. بالنسبه لي انا كل مره كنستعمل طرف. نتوما غادي تقطعوا على حسب الاستعمال ديالكم اليومي. انا هنايا قطعته على 4 لانني هذيك هي الكميه اللي كنستعمل كل مره. غادي نلويه هكذا في السلوفان وغادي نحتفظ به. هاد الطريقه كتخليه ما كتوقع عليه حتى شي حاجه، كيبقى هكذا بحال كيف النهار الاول، كيبقى لمده طويله. نفس الشيء كنديروا بالنسبه للملفوف الاخضر وبالنسبه للشوفلور ايضا. غادي نمر دابا الخضر اللي كنت مرقداها في الماء والملح والخل، غادي نخليها هكذا نصفيها ونجيب واحد الشيفون اللي غادي ندير فيه شويه ديال الخل ونبدا كنمسح هكذا. في نفس الوقت كنزيد نعقمها وكنمسحها من الماء اللي فيها. بالنسبه للبطاطا فانا كنحتفظ بها في الثلاجه نظرا لانه ما عنديش فين نديرها خارج الثلاجه. غادي نوضعها هكذا في هذاك المجر اللي كيكون كبير ديال الثلاجه، كنوضعها هكذا وكناخذ الجزر نفس الشيء كنمسحو حتى هو بداك المنديل اللي فيه الخل، وكنبدا نقسمو هكا على حسب الاستعمال ديالي اليومي، وكنلويه هكذا في السلوفان. فراه كيبقى مده طويله ما كيوقع ليه حتى شي حاجه، ما كيلوى ما كيخسر، وفي نفس الوقت كيجي الاستعمال ديالو هكذا ساهل. كتاخدي انت ديجا كيكون عندك العبار ديالك في عقلك، يعني كتعرفي الكميه اللي كتستعملي كل مره. نفس الشيء كنديرو بالنسبه للخيار ايضا، فكنلويه هكذا في السلوفان. وبالنسبه للبربه فانا كنمسحها هكذا بالمنديل اللي فيه الخل، وكنوضعها تقريبا غير غنساليها دروينه. فانا غادي نطلقها في الماء وغادي نقشرها ونحتفظ بها في المجمد. فهذه هي الطريقه باش كنحتفظ بالبربه. هكذا كتجيني ساهله الاستعمال ديالها، كنجي كنلحق كنجبدها سواء كنستعملها عصير او لا سلطه. نفس الشيء غادي نديرو بالنسبه للسيترون وبالنسبه لكاع الخضر اللي عندي. فانا غنبقى هكذا كنمسحهم بهذا الشيفون وبالخل. غادي نكمل الخضره ديالي كامله. بالنسبه لهنايا الكورجيت فانا كنوضع هكذا في هذا البابي هذا، عاده كنلويها في السلوفان لان كيف كتعرفوا الكورجيت فراه دغيا كتخسر. فاش كندير لها هذه الطريقه هذه فراه كتبقى عندي مده طويله، تقدر تبقى حتى شهر او لا اكثر، فما كيوقع لها حتى شي حاجه، كتبقى بحال النهار الاول طريه. انا غادي نلويها هكذا كامله. غادي نكمل هذه الخضره اللي عندي هنايا ونبدا كنرتب في الثلاجه. كيف كتشوفوا هنا فوضعت الخضر ديالي في هذا المجر اللي كيكون هكذا كبير، فرشت فيه البابي ووضعت فيه هكذا الخضر ديالي كاملين. اوغوزمون واخا الثلاجه صغيره فراه عندي هذا المجر اللي كبير كيهز لي كاع الخضر اللي كاينين. هكذا غادي نوضعوا بلاصتو. بالنسبه للحاجات اللي كيكونوا ديال هكذا ديال السلطه فكنخليهم هكذا معزولين بوحدهم. كناخذ هاد الشبيكات هادو اللي ديجا كنت شاركتهم معكم، كنت خديتهم من البيم ب 14 درهم. غادي نوضع فيهم هكذا الحاجات ديال لي سلطه. غادي نوضع الخيار والفلفله. بالنسبه للخس او لا اوراق السلطه فانا كنزول منهم هذاك اللي كيكونوا هكذا بداو كيخسروا، ثم كنلويه هكذا في السلوفان. بالنسبه للفواكه نفس الشيء، فبعد ما زولتها من الماء اللي كان فيه الملح والخل كنمسحها هكذا بشيفون اللي فيه الخل وكنوضعها هكذا في هاد الشبيكات. كنفرش ليه هذاك البابي من التحت، كنوضع واحد الطبقه ديال الفواكه، كنعاود ندير بابي وكندير طبقه اخرى ديال الفواكه هكذا. فكي داك البابي كيمتص لي الرطوبه اللي كاين. بالنسبه لهاد لي طوماط سوريز فانا كنحتفظ بهم في هاد لي بواط هادو ديال البلاستيك. كنفرش لهم هكذا البابي، ونفس الشيء كيف قلت لكم فكنمسحهم بهذا المنديل اللي كنوضع فيه هكذا شويه ديال الخل، وكنحاول انني ندوز على جميع الحبات ديال لي طوماط. الا كانت شي وحده اللي بانت لكم هكذا طيبه فزولوها باش ما تخسرش لكم الباقي ديال الحبات. وكنمسحوا هكذا مزيان، كنزول منها الماء اللي فيها، وفي نفس الوقت فراها كتعقم هذاك الخل. بالنسبه لهاد لي بواط فراه كيتباعوا ب3 ديال الدراهم، بلاستيك غذائي. كاين الكبار ديالهم كيديروا 10 ديال الدراهم، وكاين الكبار بزاف تيديروا 15 درهم. كيتباعوا عند اصحاب اللي كيبيعوا الاواني. وبالنسبه للطماطم فنفس الشيء، فكنوضعها هكذا في هاد الشبيكات، كنفرش ليها هاد البابي هذا باش كيمتص لينا الرطوبه. كنمسحها حتى هي ايضا، كنشفها مزيان من الماء، وفي نفس الوقت فراها كتعقم بداك المنديل اللي فيه الخل. كنوضع هكذا طبقه وكنوضع البابي وكنوضع طبقه اخرى.
بهذه الطريقه فراه كتبقى عندي الطماطم مده طويله، ما كتخسر، ما كتوقع لها حتى شي حاجه. نمروا دابا للقزبر والنعناع. فنفس الشيء كنستعمل هاد لي بواط هادو، صراحه راه زوينين بزاف، كيحافظوا لك على الربيع ديالك وعلى النعناع. كنوضع فيه هكذا بابي. انا بالنسبه للربيع ما كنغسلوش، فكان فقط كنزول منه هذوك الشوائب اللي كيكونوا فيه، هذوك الوريقات اللي كيكونوا هكذا كحلين او لا صفرين، يعني بداو كيخسروا. فكتزولي كاع، كتخليه هكذا، كتنظفيه مزيان، كتزولي داك الربيع اللي كيكون زايد، وكنقطعوه بحال ما هكا على الطول ديال هاد البواط وكنوضعوه فيها. حتى كنبغي نستعملو عاده كناخد القياس اللي بغيت وكنغسلو، عاده كنقطعو. بهذه الطريقه هذه فراه كيبقى عندك مده طويله جدا، ما كيخسرش وما كتوقع ليه حتى شي حاجه. جربت بزاف ديال الطرق وكانت هذه هي احسن طريقه، هي انك ما تغسليش، تحتفظي به في الثلاجه هكذاك، وتحاولي انك تنشفيه من الماء وتسدي عليه في شي بواط. هذيك هي احسن طريقه، فراه كيبقى مده طويله. نفس الشي بالنسبة للنعناع، فتا هو نقيته وقطعته ووضعته هكذا في هاد البواط اللي فرشت ليه البابي. فتا هو ما كنغسلوش حتى كنبغي نستعملو، عاده كنعقدو هكذا في شويه ديال الماء وكنخليه بين ما كيطيب لي الماء ديالك، بين ما كيطيب لك اتاي كتخليه مرقد هكذاك في الماء وصافي وكتوضعيه. هنايا غادي نوضع عزلت في هاد لابواط، عزلت فيها هاد التخليطه ديال النعناع. صراحة هاد لي بواط راه زوينين بزاف، كيحافظوا على النعناع وعلى الربيع، وكيف شفتوا كنوضع فيهم حتى لي طوماط سوريس، كنوضع فيهم بزاف ديال الحاجات. المهم راه زوينين، لقيتهم خذوهم، والثمن ديالهم جد مناسب، غير 3 ديال الدراهم. عندي ايضا هاد لي بواط هادو اللي كيجيو هكذا طوالين وكيتسدوا من الجنب. صراحه حتى هاد لي بواط فراه زوينين، ما كياخذوش ليك لاسباس في الثلاجه وكيهزوا لك بزاف ديال الحاجات. انا هنايا وضعت فيهم هاد الخبز هذا، اللي كنستعملو الوليدات في الفطور، وكنستعملو ايضا في بزاف ديال الوصفات. ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو خاص بالاستعمالات ديال هاد الخبز هذا. كنوضعو هكذا في هاد البواطه هذه، فكيبقى لي مده طويله، ما كيخسرش وكيبقى مزيان. بالنسبه لهاد لابواط الاخرى فانا غادي نوضع فيها هكذا هادشي ديال السقاطه. هاد لي بسكوي ديال الشكلاط اللي ضروري خاصك توضعيهم في الثلاجه، سورتو دابا مع الحال سخون. فكنجمعهم كاملين هكذا في هاد البواط هادي. صراحه هاد لي بواط فراه زوينين، يمكن لكم تقطعوا فيهم ايضا النعناع او لا القزبر، فراه حتى هما كيحافظوا عليه بواحد الطريقه اللي زوينه بزاف. هنايا بالنسبه للثلاجه، الحاجات اللي ما كنستعملش بزاف فكنوضعهم هكذا في الداخل ديال الثلاجه، وكنوضع قدامهم هاد الشبيكات هادو اللي وضعت فيهم لي صالاد، ومع كيبقى لي سباس ما بين شبيكات والطبقه الاخرى فكنوضع فيها هادوك لي بواط ديال النعناع وديال القزبر. وهكذا في التحت غادي نوضع هاد لي بواط ديال لي فخوي، وهنايا غادي نوضع لي بواط ديال البيض، وغادي نوضع فوق منهم هاد القريعات هادو اللي كنستعمل الماء والحليب. بالنسبه لهاد البلاصه فراه كنخليها خاويه، خصوصا دابا فصل الصيف فكنشريو الدلاح بزاف. وفي هاد البليصه هادي كنوضع هاد المنظم هذا، حتى هو اللي صراحه زوين، كنت خديته ب 13 درهم. بالنسبه للعرض ديالو فراه كيتزاد. وهنا في الطبقه الفوقانيه فانا كنوضع هاد لي بواط هادو، هاد المنظمات اللي ديجا كنت خديتهم من البيم. كيجيو هكذا 3، وحده كبيره وحده موين وحده صغيره. وحده الكبيره كنوضع فيها كاع الحاجات اللي خاصين بالفطور، وحده كنوضع فيها داكشي ديال الفخوماج، وهذه كنوضع فيها هكذا الياغورت ديال الوليدات. بالنسبه لهاد المنظمات ب3 مع هادوك ديال البيض خديتهم مجموعين، كانوا ب50 درهم، خديتهم من البيم. وهاد البليصه هادي كنوضع فيها الحاجات ديال الحلويات اللي كيبغيو الثلاجه، وديك البلاصه كنخليها خاصه هكا بالكيك او لا شي حاجه اللي شاط اللي كنوضعها في شي بواط وكنوضعها تما. مروا دابا باش نوريكم الباب ديال الثلاجه، الحاجات اللي كنوضع فيه. اول حاجه عندي هاد القريعات هادو اللي كنت خديتهم من المرجان ب9 ديال الدراهم، ديال الزاج، وفيهم هكذا ديك الغلاقه. فكيجيو زوينين، فيهم هذوك الوريضات، هذوك الطويرات. صراحه المنظر ديالهم مباشره راه كيبان احسن. بالنسبه اختاريت انا هادو اللي على حسب الطول ديال هذاك ليطاجير، فراه هكذا تيجيو قصار وعراض، يعني كيهزوا ليا كميه مهمه
بالنسبة للحاجات اللي كنوضع فيهم، وحدة خليتها خاصة بالخميرة الخبز، وحدة تنوضع فيها الهريسة. هنا كنوضع القهوة، وهنايا كنوضع فيهم الحاجات اللي كيبقاو لي من المعلبات بحال الشامبينيون، بحال لي كورنيشون، بحال المايس. هنايا فاش كتشط لك شي حاجة كنوضعها في هاد القريعات ديال الزاج، وكنضيف ليهم كنبدل ليهم الماء، وكنضيف لهم شويه ديال الخل، وكنسد عليهم هكذا. هاد الغلايق فرا كيتسدوا مزيان، كيبقاو لي مزيانين، واخا يبقاو حتى شهر اخر فرا ما كيخسروا، ما كيوقع عليه حتى شي حاجه. بالنسبه لهاد البليصه هادي فوضعت فيها هاد القريعات هادو اللي خديتهم حتى هما من المرجان. كانوا هكذا 3 ديال القريعات، كاينين هنا هاد جوج، وكاينه هنا هادي لتحت. كانوا بثلاثة على ما اظن الباقي كان عقل ب40 درهم. وضعت فيهم هكذا الزيتون. بالنسبه لهاد البليصه هادي فصراحه من قبل كنت كنوضع فيها الدواء، ولكن حيدته وخليتها هكذا خاصه بليصوص. بالنسبه لتحت وضعت هاد القريعه هذه حتى هي اللي خديتها ب20 درهم من المرجان، حتى هي راه كبيره وكتهز كميه زعما مزيانه، جاتني على هاد الطول ديال هاد البلاصه. وضعت فيها التمر. وهنايا عندي هاد القريعه هذه اللي درت فيها، اللي كاينه مع هادو، اللي درت فيها حتى هي واحد الدواء ديال الحساسيه. ان شاء الله بديتو الا نفعني، فان شاء الله غادي نشاركو معاكم. وهنايا خديت هاد القريعات هادو اللي هكذا كيجيو طوالين ديال الزاج، فيهم هذوك الغلايق ديال البلاستيك. خديتهم من مرجان على ما اظن حتى هما ب40 درهم. صراحه هادو توب توب توب، صراحه زوينين، لانهم كيهزوا لك بزاف ديال الحاجات، وما كياخذوش نهائيا ليسباس في الثلاجه. تقدروا تستعملوهم هكذا حتى في البلاكارات، فراه زوينين بزاف، وحتى الشكل ديالهم كيجي هكذا زوين. هنا كنوضع فيهم لي بيسكوي، كنوضع فيهم بحال هكذا البتي بان او شي حاجه اللي كتشطلي، فكنوضعها هنايا. فكيهزوا لي بزاف ديال الحاجات كيف قلت لكم، وكيجي هكا المنظر ديالهم زوين. حاولت هنايا في الباب انني نلعب على هاد جوج ديال لي كولور اللي هما هاد اللي كاينين هكذا في الغلايق. بالنسبه للثلاجه فحاولوا انكم ما تدخلوش بزاف ديال الالوان. انا هنا في الداخل درت غير دوك لي بواط لي ترونسبارون مع هادو اللي بيضين، فجا هكذا الشكل ديالها مزيان. يعني كتجيك هكذا مريحه في الشوفه، كتحسي بها ما مشارجياش بزاف، ولكن في نفس الوقت كتكون كتبان لك منظمه ومرتبه، كتحسي بواحد الراحه نفسيه كبيره. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا. وإلا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي، فانا ابتسام من قناه ويد ارام، كنشارك معكم هكذا وصفات لي ساهلين اقتصاديين وفي متناول الجميع. كنتمنى انكم تزوروا القناه وتشوفوهم، وكنشارك معكم ايضا بعض المشتريات ديالي من المحلات التجاريه المعروفه اللي كتكون متواجده في جميع المدن. هكذا كنقربكم منهم، كتشوفوهم عن قرب، وكنعطيكم الراي ديالي فيهم. كنشارك معكم ايضا تجربتي لبعض المنتوجات كمنتوجات التنظيف، هكذا اللي كتكون عندها واحد الفعاليه اللي كبيره بزاف، فكنشاركها معكم باش تاخذوا هكذا فكره. فكنتمنى انكم تدعموا القناه ديالي، وتخليوا لي واحد لايك والتعليق للتشجيع، وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. وشكرا لكم بزاف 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 على المشاهده، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.